السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح اشرح لكم بالتفصيل على تطبيق سنتات. التطبيق اذا تستخدمه مجاني يعني ما بي ارباح، يعني لا تستخدمه مجاني بدون ما تستثمر، لا تستخدمه احسن، لان التطبيق اصلا هم سووه يعني للاستثمار. هذا التطبيق ندخل عليه. التطبيق اقل مبلغ تستثمر به هو 4500 دينار عراقي، واكثر مبلغ تستثمر به هو 700,000 دينار عراقي. التطبيق يعطيك اذا استثمرت، يعني اذا تريد تستلم باليوم دولار واحد لمدة يعني مدى الحياة، طبعا هم يعطي يعني يرجع لك شلون باعتبار شلون الاقساط، يرجع لك فلوسك مثل الاقساط باعتبار، والارباح تستمر. يعني مثلا انت تريد دولار باليوم، اذا تريد تشتري عداد سعره دولار باليوم، هسه مثل تدوس شراء عداد، شراء النقاط، هاي نشتري من النقاط. هاي والله بس وين العدادات؟ هاي عدادات قدامكم. اذا تريد تحصل مثلا دولار باليوم، 5000 نقطة تساوي دولار واحد. هذا اذا تريد تشتري العداد يعطيك دولار باليوم، لازم تشتري هذا العداد، هذا اللي يعطي 5000 نقطة. هذا العداد ايش سعر العداد؟ هذا العداد سعره تقريبا اي والله 1,225,000 نقطة. بالعراقي يطلع يعني كفلوس كاش، يطلع سعر هذا العداد يعطي دولار باليوم سعره 350,000 دينار عراقي. طبعا هذا السعر حاليا اليوم 28/4. علي عادل قال الشهر اللي يجي، يعني واحد بالشهر، 1/5/2024، راح السعر مال العداد يصعد. يعني هسه حاليا اذا تريد تشتري عداد يعطيك دولار باليوم يراد لك مثل 350,000، بس واحد بالشهر احتمال راح يصعد يصير اغلى. قبل كان العداد ارخص، يعني قبل تقريبا 5 اشهر 6 اشهر كان العداد رخيص، اقل من 350. هسه للاسف صار العداد 350، وواحد بالشهر هم راح يرجعون يصعدونه مرة ثانية. يعني حرامات والله الصراحة، يعني واحد لازم يستثمر بهذا التطبيق، لأن التطبيق حلو وأرباحه حلوة. التطبيق تقريبا يطلع بالشهر على المليون تقريبا 100,000، يعني إذا استثمرت بمليون هو يعطيك الأرباح يومية. يعني تستثمر بمليون مثلا يجينك 3 دولارات باليوم. تشتري هذا العداد أبو 10,000 يعطيك دولارين باليوم. هذا سعره 700,000، يعطيك دولارين باليوم. وتشتري عداد أبو 350، يعني يصير باليوم يطلع لك 3 دولارات. سعر العدادات كلهن 1,050,000. يعني تشتري عداد أبو دولارين وعداد أبو دولار، تحصل الشهر يطلع لك تقريبا 90 دولار باليوم، 3 دولارات الشهر 90 دولار. فأنصح أي شخص يريد يستثمر عنده فلوس يريد يستثمرها، يستثمر بهذا التطبيق. التطبيق اكو مجموعة على الفيسبوك موجودين، يعني جاي يناقشون شغلات تتعلق بالتطبيق. التطبيق راح يوفر ضمانات همينه. هسه حاليا التطبيق هو ما عنده ضمانات. هسه حاليا هو التطبيق صح يعطي موبايلات اقساط، شغلات اقساط للناس، صحيح كل شيء اقساط حتى ذهب، بس ان شاء الله الايام القادمة راح يعطون حتى سيارات اقساط للعالم ان شاء الله. انا هسه حاليا ما مستثمر صحيح، بس تاني يعني بس تجيني فلوس ان شاء الله استثمر به ان شاء الله، لان التطبيق صار له سنتين يعطي ارباح للناس، سنتين. فانصح اي شخص عنده مبلغ يعني مثلا 350,000 اكثر ومحتار شو يسوي بيه، يعني وين يوديهن، يستثمر بهذا التطبيق. انت شو بعد تشتري، مثلا تشتري عداد اللي يناسبك، يعني اكو عداد دولار باليوم، اكو عداد دولارين، تقدر قد ما كم عداد تشتري بكيفك حسب راس مالك. بس المجوهرات مثلا عندي هسه انا اقدر مثلا ادخل بيه مسابقة، اسوي عجلة. عجلة هذا ما بيها يعني ما بيها ارباح، دائما حظ فاشل. مثلا عندك هنا مسابقة، اذا تجاوب على الاسئلة يعطونك 300 نقطة. هاي غرفة الدردشة. هاي هنا الناس. هسه مثلا ندخل هنا. والله انا شوي غرفة الدردشة ما بيها فايدة، يعني بس يسولفون، شنو الفايدة؟ ومثقلة التطبيق، لو يلغونها احسن. يعني بدل ما غرفة هاي الدردشة مفروض يسوون غير امور يعني. هاي غرفة الدردشة. نطلع. تطبيق كل شي بيه يعني حلو، حتى منشورات هم موجودة. شوف شلون انا مثل صفحة الفيسبوك باعتبار، يعني تنشر وتعلق وكل شي كأنما فيسبوك. تقدر من تدز هدية هذا الولد مثلا، هدية، هاي نقاط. السحب سهل، فقط تجمع مثلا عندك مثلا 5000 نقطة، صدق دولار واحد، تدوس موافق وتسحبها. شو يقول لك؟ رصيدك غير كاف من اجل التحويل. تسحب الان ماستر كارد وعلى زين كاش تقدر. اكو قناة تليجرام، المسؤول على هذا التطبيق اسمه عادل علي، دائما ينشر كل شيء يتعلق بالتطبيق. التطبيق شغله هو شنو هو التطبيق؟ التطبيق ياخذ فلوس من العالم الاستثمارية ويبيع بيها اقساط، موبايلات، كل شيء، سيارات، اقساط. حد الان هو موفر للعدادات، موفر لهم موبايلات اقساط وذهب واي شيء يعني يتعلق بالاجهزة. يعني اذا انت عندك عداد مثلا يعد باليوم مثلا خلينا نقول مثلا 10,000، الشهر 300,000، تقدر تشتري، يعطيك اقساط، اي شيء تريد اقساط يعطيك. والايام الجاية ان شاء الله مثل ما وعد عادل علي راح يوفر سيارات اقساط لهالعدادات. فانصح اي شخص عنده مبلغ يعني وما محتاجه، ما محتاج يكون انت يعني مبلغ يعني زايد يعني فوق حاجتك، اقل مبلغ انا انصح بالاستثمار هو 350,000 يعني دولار باليوم. لان ذيك الباقيات ما لهم قيمة. اكو استثمار ب 4000، اكو ب 10,000، اكو ب 25، اكو ب 80، واكو ب 82. بس هذا اللي ما لها قيمة، يعطونك قطرات يعني سنتات و يعني حتى نص دولار وهاي هيك امور. فانت اقل مبلغ تستثمر به هو 350,000 على مود يعني يجيك الدولار باليوم. واي سؤال انا بخدمتكم بخصوص هذا التطبيق.